السلام عليكم، يعطيكم العافية يا شباب. هذا الفيديو 22/12/2022. هي فرخين الحمد لله، وبيضة الثالثة، وهي الجوز، وهي الجوز الثاني. كانت الطيرة ما بتلف، والحمد لله هلا لفت. هذا كله من فضل الله وفضل ابن الشام. اتبعت الكورس تبع التطهير كله والحمد لله. وهي فيديو مهدى لابن الشام.